العليه رسوم بالظلمة بري جاي أذمه واسكت وأبلع. بري جاي هذاك اللي قالوا يخونك، بري جاي قالوا الخيانة طلعت بيه. مني إلى شاعر حين اتصل به العراق قال ألو شلونك عراق بصحتك زين؟ بعد دجلة وفرات تحب الحسين، بعدنا بيوم جمعة نقول آمين، على الباطل بعد نحلف قرايين. استقبلوا مع الشاعر بسام التركي. حبيبي ايه صار الاسد، شوف الاسد شلون يروح للمنصه، شوفه هذا الاسد. اتحدى شاعر. ايه اسمع، شوف للارتجال عمي. جابتها الجولة. الله، تمنينا مثلكم تبدا بالدولة. الله، شوف من عنده هيك ارتجال. على الطيب رمز دولار بين البورصة وعمله يا بوه، ونحوله زفوها للعالم بشرى يا بوه. عمي شلون حضور، شوف مشيته خرب عمي، حقها الشعراء من السوالف عليك. ساحة للشعب، ولكن العراق يخاطبني أسد بين طاولة وشخصية وابتهاج ونسيم الغربية. ألا تساءلت تركيا وخاطبت الملاعب من التي سوف تأتي، من التي سوف تغزو، ألا وهي الغربية. وحين دخلت وحصدت وأتت، لابد أنه تتويج للأنبار. كابتن علي الطيب، دمت رمزا شبابيا لهذه المساحة. أحسن. طلبوا مني عذرا، سوف أستقرض من أخوة الشعراء دقيقة أخرى فوق قصيدتي. إيه هاي طلبتها منك. حين خاطبني العراق وقال من أنت؟ الله. طلبوها، وكل ما نجي بحفل يطلبوها، وقالوا التركي ما عنده بس هالقصيدة. حين خاطبني العراق وقال من أنت؟ قلت له أنا ابن الرصاص الخنق ظهر القاع، أنا ابن الشلب والذي سواها، أنا ابن الرمادي، ابن الرمادي الباع ذمة الشيخ، لروح أمور رخيصة وإلكم انطاها، ابن الموصلاني، ابن داح الباب، ابن عثمان أنا الحياة بمكفاها، ابن السنة، ابن السنة لكن للمسيح اخواننا صلوا بالكنيسة الفاتحة طه. باه. انا الحشد كله جدي قائد جيش، اكاوم بندقية واشرب دماها في المسبايكر، دقيته بالنافوخ وحق اول قصيب امر لو انثاها، ما راضحها يا عثمان ما دلاك، نفط البصرة ما دفاك بشتاها، اشمرتني بخيمة التهجير يا ملعون، ترى داعش دعاية وانت خلاها، عرفناك انت بايع صفقتك يا شين، عرفناك انت بايع للعرفناها، انغريت بعددهم هزتك الاعلام، كتبوها عوج كرهتهم اسمها 1700 روح مو ميتين، وضريح حسين دورهم وتلقاها، انا ابن الوالدة صاحت ورا التابوت، عفي ابني، عفي ابني، ايه وقام سواها، عفي ابني، عفي ابني طلع للموت ما مجبور، هاي الراحة وهاي يا بوه. عليكم السلام. الكبير اكيد بدون مايك، ها؟ باسم العباري بدون مايك، ها؟ هلا ابو كرم، شلون صح؟ السلام عليكم. اترك المنصة بدون مايك. الدكتور ابراهيم. هزيتها للقاعه عمي، هزيتها. يا حبيبي.